البنات حنا غادي نحط بصل سميتها اغبالو في طاقه ديال دوار الطازوتي ديالي، نمشي نسقيو الماء نشربو. حنا غادي نبصاش شي قراعي داكشي اللي قدينا علينا نهزوه انا والبنت ديالي. ايوا يلا حنا غادي دابا نديكم معنا. شو الدريات استمتعوا بالطبيعه، الطبيعه الخلابه، انظروا الى الطبيعه الخلابه، سبحان ربي الالا. شوفوا خلق ربي، شوفوا خلق ربي، الحمد لله. يا البنات حنا غادي نمشي نزقيو الماء، يلا نديكم معايا. سمحوا لي على جوده التصوير، علاش هذا التليفون غير بيديا. يلا صفاء، يلا كاين الشوك هنايا، نحاول نتفاداوه باش ما يجرحناش في رجلينا. اللي بغى يمشي شي بلاصه بحال هكا كيلبس يلبس بحال هكا البوت، البوت ما يمشيش في الصنداله. سبحان الله الهواء الصراحه، طبيعه الكالم، هدوء. حاولت ما امكن ندير لكم هذا الفيديو بلا مونتاج، صوت عادي ديال الرياح، تستمتعوا معايا في الطبيعه. حنا غادي دابا نجيبوا الماء ونديكم معنا. هبطنا البنات من هي هبطنا، شتي هبطنا من الفوق. المهم حنا غادي دابا مستمرين في المشي ديالنا. بصيفة صفاء الماء فاش نمشيو بلاصه اخرى، بصيفة الماء. يا نصير ما شاء الله ما شاء الله. عندك ردي بال، كاين شي بلاصه اخرى مش عارفه الطريق ولا لا؟ ما تبقيش تمشي على الله، لا في الداخل ديك ماشي هنا. تلفنا البنات، تلفنا ما عرفنا فين كاين الماء. مع التراب صافي عمر خلا. عطيني نشرب. عقفت الطوموبيل، عقفت الطوموبيل يا ولدي.